صباح الخير حبايبي حباتي، j'espère راكم bien. نوضت قبيلات البنات mais عيانه اليوم، ما عرفتش qu'est-ce que j'ai، كرشي j'ai mal. شربت les tisanes هذوكا، ça fait pas longtemps نحيز راحتك عم بالكم ولا بلاصه. المهم اليوم aller-retour راك عم بالكم الحمام حشاكم. المهم بنات شوفوا، اعطاني الطبيب واحد الدواء جديد البنات، à part الدواء هذاك اللي عندي القديم. عندي واحد la béret عطاها من الجد. اليوم بديت نضرب فيه البنات، هما نضرب زوز اباري، نضرب trois fois زوز اباري par semaine. المهم ça fait pas longtemps حين جاتني الفرمليه وضربت لي زوز اباري لهنايا. المهم في الكتف نعطي لكم البنات، ها نقول لكم الفرمليه مسكينه مطروشه شويه، نسات القطن، نسات الكل، جبت غير براسي. المهم ضحكوا معايا والله. جبت لها البنات القطن، قال كون ما كانش عندي غير هذا بك. المهم درنا به خلاص، غبت ال chambre تاعي مطيشه لهي. المهم واحد الحالة ما نقول لكمش كيفاه. شوفوا كيفاه حبيت نعمل jus citron. المهم انا حطيت 2.5 كاس تاع سكر وليطرا تاع الماء، حطيت هيك نقدروا نقولوا plus que la moitié. ونحطوها اي خلاط عندكم بنات، هاي هوب وكملي. شوفوا البنات اللي تحب تضعف، هذه اللي تحب تضعف et c'est bien. هو la citronnade هذه البنات تذوب la graisse، la graisse تكون عندك في الكرش ولا. المهم كنت تشربوها يومين تضعفوا obligé البنات، فهمتوا؟ وانا حنشربها ça va faire du bien. المهم كيفاه نديرها البنات انا؟ شوفوا مازال عندي la vaisselle هنا parce que la vaisselle ما نحيتهاش من هنا. المهم هذا تشلوه المهم انا حندير فيه هذا رحاب، بصح نتوما اي وحده عندكم اي mixeur عندكم صافي خلاص فيها. هذا نهز، شوفوا البنات بها بالقشور تاعها صغيرة. دايخه هيك شوية البنات، فهمتوا؟ المهم باش ما نطولش عليكم الفيديو ما يجيكمش طويل، نقص الاولى قدامكم بها بالعلف بالقشره بكلش البنات. الثانية نقصها وحدي. المهم نعطيكم كيفاه. شوفوا السكر البنات على حسب واش تحبوه، كيما نقولوا انايا مانيش حندير السكر بزاف البنات، نص كاس نمشي فيها. درك انا البنات نبدا بهادي اطرا، نحط اطرا زوج citrons في اطرا، ما نبداش باطرا كاملة، نجيب نص هذا ونزيد نكمل هذه الاخرى باش ما يجيكمش الفيديو طويل toujours. نشوف واش نطيب البنات، سخفان على خبيزه. المهم بعد لا ترحى كلش، درك البنات نزيد هذاك الماء اللي بقى. المهم اطرا ايوا نزيد اطرا. كملت عندي الشبكة هذه برك تصفيو البنات، فهمتوا؟ هذا البوكال هذا ما يلزقش البنات. المهم نعطيكم كيفاش كاس ما كانش بقى حتى كاس، خصني نشوف la vaisselle ديالي. المهم بسم الله. روعه البنات، surtout في الصيف هيك ديروه، فهمتوا؟ ما نشوفش نديرو البنات، نحي la vaisselle ونشوف واش نديرو. Changement de programme، هزيتو كل فرغتو كل هنايا البنات، ولا بقى لهنايا. هيا comme ça نحطو في الجدار. انا نحب نشربها باردة البنات، فهمتوا، malgré qu'il fait froid. ايوا voilà البنات، شوفوا مليح هذا البنات، فهمتوا. On y va. جبت لا هذا مسحقاتو البنات، البسباس خليها à côté. هي شتوني هذيك شريت الخبيزه ومازالت البنات ما خدمتهاش. عاد شوفوا كيف انا نعمر هذا هنا الماء وبقى طرف تاع السلق هذيك النهار parce que خلطهم مع بعض. Bon معليش، c'est pas grave. نحي هذيك اللصقه، والله ربطه مليحة البنات. ال week-end اللي فات شريت طيبتها وجات روعه، طيبت الحوت وطيبتها هي كدا وديرها. المهم شوف باش نبدا d'abord البنات، نحي كاع هذا الشيء هذايا زايد هكا، ناكل معاها هما تجيبوها في النهار تاعها هكا، ونبدا نقي فيها كاع هذاك الشيء اللي ما نسحقوش نطيشو. المهم تغسلوها مليح، c'est tout، هذا مكان ديروا باسينه ولا اي حاجة هكا وتغسلوها مليح البنات. خصني d'abord نقيها d'abord واش كاين خامج ولا حاجة هكا، comme ça fait quelques jours كيما هادي هكا، هادي وهادي ça va. عمرك ما حنا في الشرق البنات ما ناكلوهاش، اللي كنا نلعبوا بها كي شغل بالون هكا، نحكموها بلاستيك بلاستيك كيما هذا، كنا نلعبوها برجلنا كنا كي كنا صغار. Après moi j'ai découvert avec هذا راجلي هذا المغربي، ومن بعد j'ai découvert التوانسة ياكلوها، المغاربة ياكلوها، تاعنا حنا في الغرب ياكلوها. المهم بعد غسلت هذاك الشيء هذا دوك يولي قدامك. المهم نحكم هكا بشوية البنات، كاينين ينحيو هادوما الراس تاعهم هكا، mais انا نحبو البنات، نحب ناكلو. نبدا هكا بشوية بشوية حتى نكملها ونعطي لكم كيف الطريقة تاعي تاع الطياب. Après تبقى كل واحد والطريقة ديالو، comment il a pris وخلاص. تحبوا تقصوا plus، تحبوا تقصوا moins، كيما حبيتو نتوما. انا pour moi هكا c'est bon، ما نحبش نقصها رقيقه خلاص parce que c'est pas يعني كزبر ولا معدنوس ولا حاجة هكا. انا كنا نعطيكم الطريقة سهلة خلاص طيبوها كل واحد على الطريقة تاعو كيف يطيبها. تبعيني تبعيني. المهم هذا مع بناتي صغار، خواتاتي ما يعرفوش هذا parce que كاينين اللي يسلقوا كلش، انا ما نسلقش البنات، نحب كلشي يطيب في بعضها parce que كي تسلقوا les vitamines هذوك الكل يروحوا في الماء هذوك كي تصفيوهم، فهمتوا، et donc ça sert à rien du tout. وهذه كيما السلق البنات، فهمتوا، فيها des vitamines ملاح والطعم تاعها c'est différent un peu que السلق، ça dépend كيف طيبوها. هذوك تبان بزاف بصح من بعد vous allez voir. هاي المهم هات هكا عمرو كلش. Après نهز شوية هكا التومات، ها حنا خصني نديرو نقشر comme ça c'est tout. اللي شافتو طيبو التوم كيما هاك البنات بالقشور تاعو ومن بعد يحلوه البنات، يعني ça sert à rien du tout تغسل نضيف التوم يجي. المهم نقصو، انا نقص كيما هكا وكل واحد كيف يقص البنات، فهمتو برك. هاي هادي قص على 6 على 4 على 5 على 2 على 1، خليوها كيما هكا كيما تبغيو. باش ما يجيكمش الفيديو طويل. حطيت الثوم البنات، نجي لهنايا نحط على الملح على حسب البنات، ياك انني هاربه من الملح. نحط شوية هكا في الكحل مش بزاف. Parce que كمون c'est obligé البنات. هكا شوية هكا. تحب الكمون ال recette هذي. بابريكا هذا doux البنات، مش حار الفلفله، حلو. Voilà الكركم، انا ديما نوصيكم على الكركم، نقول لكم c'est bon pour la santé. Alors دركا البنات نجيب اللي يحب الهريسه، اللي ما يحبش c'est pas la peine. 1:30 كذبش على روحي. درك البنات نجيب شوية زيت زيتونه، اللي عندها، اللي ما عندهاش زيت زيتونه دير واحد 4 cuillères هكا، تحط زيت عادي normal c'est tout. هيا نجيب شوفوا نص كاس تاع ماء. هيا احكموا هذيك تاعكم. هيا شوية هكا برك. هيا شعلوا الغاز البنات، تسناو واحد 10 minutes، فهمتوا؟ 10 minutes يعني كي تبدا الكيكوت تزفر تميت كحسبوا 10 minutes. Voilà وانا نحطها. شوفوا البنات حطيتها juste في 5 c'est tout بعقلها البنات باش ما تحرقش، sinon تحرق لكم. المهم شوفوا البنات هذا وين حيت الغطا عليها، شوفوا كيفاه ها دبل كلش 10 minutes، بصح نقص عليها خلاص البنات، فهمتوا؟ شوفوا باش ما تحرقلكمش، مازالت ما طابتش مليح. المهم هنا شوفوا البنات حطيت citron deux morceaux هكا، هذا يبقى الاختيار تاعكم، ولا coriandre. انا نحط الدبشه البنات، اللي حاب يحط المعدنوس يحط، ونحط شوية زيتونات هكا. Voilà قولوا لي حشيش حشيش، بصح تاع بالكم معدنوس ولا la coriandre تعطي مذاق مليح. وقصيتو vite fait تخلطو كلش وتذوقوا est-ce que مالحة، ناقص ملح، ناقص حرور، ناقص، المهم وتسناو شوية. شوفوا البنات 3 وتبقاي هكا بشوية تحركي فيها. يعني حداها انا البنات، حدا الطرف هاي قريب البنات. هنايا c'est bon طابت، دقتها البنات شوية. اللي عنده واللي حب يدير هكا واحد الخيط هكا تاع زيت زيتونه، زيت العود، سميوه كيما تحبوا نتوما، كل واحد كيفاه يسميها. يعني ديما نقول لكم الناس الكبارات اللي كيما انا كلوا بزيت زيتونه مليح هكا صاهي. جبت تخرج الخبز اللي congelé encore. Donc شوفوا شكون تاع البارح باش ندوق معاكم. نشوف حاجة طرية هكا على الصينية البنات. المهم بسم الله. المذاق يا ليل يا عيني البنات. والله magnifique البنات، magnifique. المهم بلادي تبع ال marché، تبع في كل بلاصة. شاي في الجنة، شاي طيبة. Passez une bonne soirée، نموت عليكم.